بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المعلم والناصح والمشفق والحريص علينا، الذي دلنا على كل خير ونهانا عن كل شر، والذي أرسله الله ليكون رحمة وليكون داعيا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فهنيئا لمن اتبعه ولمن أطاعه ولمن اهتدى بهديه، لا شك أنه من الفائزين ولا شك أنه من المهتدين، وإن تطيعوه تهتدوا. اللهم صل وسلم وبارك عليه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فنكمل وإياكم أيها الأحبة درسنا في كتاب الأذكار الإمام النووي، لعل الله عز وجل أن يكتبنا في ديوان الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وممن صدق معه سبحانه وتعالى في الحس والمعنى. ولا نزال في أذكار الصباح. وقفنا في رواية سنن أبي داود. بسم الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على وسلم. من كتاب الأذكار للإمام النووي رحمه الله ونفعنا به وبكم في الدارين. آمين. وروينا نحوه في سنن أبي داود من رواية أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أنهم قالوا: يا رسول الله، علمنا كلمة نقولها إذا أصبحنا وإذا أمسينا واضطجعنا، فذكره وزاد فيه بعد قوله وشركه، وأن نقترف سوءا على أنفسنا أو نجره إلى مسلم. قوله صلى الله عليه وسلم وشركه روي على وجهين، أظهرهما وأشهرهما بكسر الشين مع إسكان الراء من الإشراك، أي ما يدعو إليه ويوسوس به من الإشراك بالله تعالى. والثاني شركه بفتح الشين والراء، أي حبائله ومصائده، واحدهما شركة بفتح الشين والراء وآخره هاء. وروينا في سنن أبي داود والترمذي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات إلا لم يضره شيء. قال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح. هذا لفظ الترمذي. وفي رواية أبي داود لم تصبه فجأة بلاء. سبحان الله. في الرواية الأولى كان يكمل الرواية التي أخذناها في الدرس الماضي: أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه أو وشركه. فأما الأولى وشركه فالمقصود ما يدعو إليه ويوسوس به، وأما شركه أي حبائله ومصائده، وكلاهما صحيح، لأن شركه أصلا الشيطان يدعو الإنسان، أو مقصد الشيطان من الوسوسة أن يوقع الإنسان في الشرك، في الكفر والعياذ بالله عز وجل. هو لا يريد الشيطان من الإنسان أو من المسلم فقط أن مثلا أن يعصي أو أن يذنب أو أن يشرب الخمر، بل يريده أن يكفر والعياذ بالله عز وجل، لأن الكفر هو الشيء الضمان بالنسبة للشيطان أن من مات كافر والعياذ بالله فإنه سيخلد في النار مع الشيطان. فالشيطان والعياذ بالله عز وجل لما لعن وطرد علم خلاص أنه ميؤوس وأنه لن يدخل الجنة أبدا، ولذلك أقسم بعزة الله أنه لن يدخلها لوحده، بل سيضل الكثير. وأقسم بالله بعزة الله سبحانه وتعالى لا يغوين بني آدم والعياذ بالله عز وجل. فاللهم إنا نعوذ بك من شركه
وشركه، كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين، فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين، نعوذ بالله من ذلك. وكذلك شركه أي مصائده وحبائله، فالشيطان معروف أنه خداع كذاب غشاش، لذلك هو يأتي بطرق ملتوية يوسوس الإنسان بحيث أنه يستجلبه استجلابا والعياذ بالله تبارك وتعالى، مرة بعد مرة بعد مرة، خطوة بخطوة لذلك الله عز وجل قال ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين والعياذ بالله تبارك وتعالى. فلذلك النبي صلى الله عليه وسلم علمنا أن نستعيذ بالله من الشيطان وشركه أو من شركه ومن وسوسته. والاستعاذة مطلوبة أنك تلتجئ إلى الله عز وجل بأنه يبعد عنك الشيطان، لأنه الشيطان لا يمل لا ييأس ويجتهد في الإضلال. فأنت محتاج إلى شيئين، الشيء الأول أنك تستعيذ بالله عز وجل تلتجئ به، الشيء الثاني أنك لا تصغي لهذا الشيطان. أما تستعيذ بالله ولكنك تستمع للشيطان، لا تستمع لا تتبع الشيطان. والشيطان يأتي للإنسان في صورة ناصح، يقول لك اسمع كلامي أنا ناصح، أنا خايف عليك، أنا أخاف على مصلحتك، أنا كذاب، لا تصدقوه، لأنه بذلك استطاع أن يغوي أبانا آدم وأمنا حواء، وقاسمهما إني لكما من الناصحين فدلاهما بغرور والعياذ بالله تبارك وتعالى. أيضا النبي صلى الله عليه وسلم علمنا أن ما من مسلم يقول في صبيحة كل يوم أو في مساء كل ليلة بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أن من قال هذا الذكر 3 مرات في الصباح و3 مرات في المساء قال صلى الله عليه وسلم لم يضره شيء. وفي رواية في أبي داود لم تصبه فجأة بلاء، الله أكبر، لم يضره شيء. وفي رواية لم تصبه فجأة بلاء أو الرواية الأولى لم يضره شيء، يعني حتى لو أنه حصل له شيء لن يضره. يعني مثلا لا قدر الله هذا الإنسان أكل طعاما مثلا مسموما أو فيه تلوث أو فيه جراثيم، ولكن هذا المسلم قال في صبيحة هذا اليوم بإيمان بإخلاص بتوحيد بيقين، قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، قالها بعقيدة باعتقاد جازم يعي ما يقول بلسانه، القلب مؤمن العقل مؤمن، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا السماء وهو السميع العليم. فلو قدر الله عز وجل أن يشرب هذا الإنسان هذا السم أو يأكل هذا الطعام الفاسد لن يضره شيء ولو كان فاسدا، لأنه قال بسم الله. ولذلك أحيانا مثلا يجتمع الناس على مائدة فأحدهم يتسمم من نفس هذه الطعام فيقول، ويأتي آخر وثالث ورابع يقول نحن أكلنا من هذا الطعام ولم يحصل لنا شيء، أو العكس 3 يتسممون والشخص لم يتسمم مع أنهم جميعا اشتركوا وأكلوا نفس الطعام. قد تكون هناك تفسيرات طبية، لكن بالنسبة لتفسيرنا تفسير في العلم أن ربما هؤلاء ال3 ما أتوا بهذا الذكر، وهذا الشخص إنسان مثلهم عنده معدة وعنده كذا وعنده كذا لم يضره شيء، فلعله ذكر الله تبارك وتعالى. وفي رواية أخرى لم تصبه فجأة بلاء. سبحان الله، نحن نعيش في زمن المصائب والبلايا تأتي متسارعة كلها مفاجئة، والإنسان صار يخاف والعياذ بالله عز وجل، يصبح أو يمسي لا يدري ما الذي يحصل. لذلك من أتى بهذا الذكر 3 مرات صباحا و3 مرات المساء لم تصبه فجأة بلاء. سبحان الله. فاللهم احفظنا من جميع البلايا من فجاءة البلاء، آمين اللهم آمين. نعم.
وروينا في كتاب الترمذي عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يمسي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا كان حقا على الله تعالى أن يرضيه. في إسناده سعيد بن المرزبان أبو سعد البقال بالباء الكوفي مولى حذيفة بن اليمان، وهو ضعيف باتفاق الحفاظ. وقد قال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه، فلعله صح عنده من طريق آخر. وقد رواه أبو داود والنسائي بإسناد جيد عن رجل خدم النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم بلفظه، فثبت أصل الحديث ولله الحمد. وقد رواه الحاكم أبو عبد الله في المستدرك على الصحيحين وقال: حديث صحيح الإسناد. ووقع في رواية أبي داود وغيره: وبمحمد رسولا، وفي رواية الترمذي: نبيا، فيستحب أن يجمع الإنسان بينهما فيقول: نبيا ورسولا، ولو اقتصر على أحدهما كان عاملا بالحديث. ما شاء الله. أيضا يعني انظروا أيها الأحبة، أذكار وأوراد وأدعية بسيطة جدا، سهلة، خفيفة على اللسان، لا تأخذ شيئا، لكن معناها عظيم وغزير وفائدتها كبيرة جدا. فهذا الحديث مثلا أن النبي عليه الصلاة والسلام أخبر أن من قال حين يمسي في المساء، وأيضا كذلك في الصباح، لكن في الرواية حين يمسي قال: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، وفي رواية رسولا وبمحمد رسولا. فقال الإمام النووي: ممكن أن يجمع بين اثنين، نبيا ورسولا، ما في إشكال. وإذا اقتصر على ما في رواية نبيا فخير. النتيجة: كان حقا على الله تعالى أن يرضيه. وقد ثبت عند الإمام النووي صحة هذا الحديث كما ذكر في بعض الروايات، أو صححه. إذن حقا على الله أن يرضيه، يعني كأنه يقول أن الله أوجب على نفسه أنه يرضي هذا العبد الذي قال: رضيت بالله ربا. لأنك أنت ما دام رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم النبي رسولا، كان المقابل أن يرضيك. ولكن المسألة تحتاج إلى تمعن. عندما أقول رضيت بالله ربا فلا بد أن أكون صادقا. واحد يقول: طيب كيف؟ أكيد أنا ارتضيت بالله ربا، ما في لي رب إلا الله. نقول: نعم، لكن معنى رضيت بالله ربا أي أنك ترضى بقدره وقضائه وبما قسمه لك من الرزق وبما قسمه لك من المال وبما قسمه لك من الصحة وبما يجري على حياتك من أمور وشؤون وأحوال، ولا تعترض على الله ولا تتكلم عن الله إلا بما يحب. نعم، كذلك أنت تكون رضيت بالله ربا، ولكن تقول رضيت بالله ربا ولكن أنت لم ترضى عن قضائه ولا قدره، مشمئز، متضايق، متأفف. رضيت بالله ربا معناه أنك أبدا لا تعتذر على الله. قالوا: حتى ولا على الجو، لو أن الجو شديد الحرارة ما تقول أف، ولا تقول ما هذا الجو ما هذا الجو، ما هذه البشاعة. لا، رضيت بالله ربا ما تتكلم عن الله إلا بما يحب. ماذا أنزل ربكم؟ قالوا: خيرا. تمام. وبالإسلام دينا، رضيت وبالإسلام دينا. نقول: نعم. هل أنت رضيت بتعاليمه بأحكامه؟ في بعض الناس يقول: نعم أنا مسلم، ولكن يقول هذا الحكم شديد. كيف شديد؟ مش أنت تقول أنت رضيت بالإسلام دينا؟ يقول: لا ليش كذا مشدد؟ لماذا الأحكام مشددة على الناس؟ لماذا ولماذا؟ إذن أين الرضا؟ هو باللسان؟ الرضا هو ما كانه القلب وليس اللسان. رضيت بالإسلام دينا أي أنك تكون تعتز بهذا الإسلام،
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أنك فعلا تستشعر أن الله أعزك بهذا الدين، وأن الله أكرمك بهذا الدين، وأن الله أيدك بهذا الدين، وما تستحي تقول أنا مسلم، بل مقتنع بكل أحكام الإسلام وأقواله وتوجيهاته، أن هذا هو الدين الحق والدين الذي يصلح لجميع البشرية، والذي الدين ينفع لكل الناس ولكل الطوائف، لكن الناس هم لم يطبقوه أو لم يفهموه والعياذ بالله تبارك وتعالى. إذا علمت ذلك نعم رضيت بالإسلام دينا، سيكون له أثر أيضا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. لا يكفي أن تقول هكذا بس وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، بل لابد أن تخضع لأحاديثه ولتوجيهاته ولسننه ولآدابه. قال تبارك وتعالى فلا وربك لا يؤمنون، أي إيمان كامل، حتى يحاكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. يعني ممكن واحد يكون عنده موضوع فيحكم عليه القاضي بالحكم الشرعي فخلاص ينفذ هذا الحكم، لكن هذا الإنسان في قرارة قلبه مش راضي عن هذا الحكم، يقول هذا الحكم في ظلم، مع أنه هذا هو الشرع، معناته أنه رفض. لا، الله يقول ولا حتى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت، أبدا رضا كامل ويسلموا تسليما. فإذا ما قال الإنسان هذا بهذا الشعور الاعتقاد، نعم، فإن الله عز وجل حقا عليه أن يرضيك. وانظر بماذا يرضيك، ما أعظم هذا. يعني شوفوا الله عز وجل خاطب الحبيب صلى الله عليه وسلم بأسمى أنواع الخطاب، فما أعجب قول الله عز وجل عندما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم ولسوف يعطيك ربك فترضى. شوف هنا في الحديث كان حقا على الله أن يرضيه، أن يرضيك أنت يا أيها المسلم. الله، لكن كيف هذا يترجم لو أن الإنسان مثلا تكلم على الله أو تكلم عن الإسلام؟ هنا يأتي دورك أنت، إذا أنت فعلا رضيت بالله ربا، أن تدافع عن ربك لكن بالحكمة والموعظة الحسنة. أو شخص تكلم على دينك يقول لك هذا الإسلام كذا والإسلام كذا، وأنت ساكت جالس وتقول بالإسلام دينا، فين؟ دافع عن دينك، أظهر محاسن دينك، مش تسكت والناس يتكلموا على دينك تقول والله ما أعرف. تعلم دينك، ابحث، جالس العلماء أو الناس تتكلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت تقول وبالإسلام وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسول الله، وهؤلاء يتكلمون عليه وتسكت. لا، المقصود أنك تدافع عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أو عن الإسلام أو عن ربك، ليس برفع الصوت ولا المشاجرة ولا الضرب ولا القتل، لا، المقصود أنك تدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وجادلهم بالتي هي أحسن، وضح لهم النقاط التي لم يفهموها، أنتم لم تفهموا، أنتم حكمتم عن الإسلام من خلال بعض المسلمين، كثير من المسلمين لا يمثل الإسلام. في كثير من المسلمين لسانهم للأسف الشديد ليس بطيب، يسبون ويشتمون ويلعنون. كثير من المسلمين ربما يقتلون، نعم، لكن هل هذا يمثل الإسلام؟ لا. حتى الفقير لو أنا أذنبت أو تكلمت كلام لا يليق أو تصرفت تصرفا غير لائق، أنا ما أمثل الإسلام. الإسلام بريء من أفعالي، لا أمثل. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم أعطى النموذج للمسلم، قال صلى الله عليه وسلم المسلم من هو من سلم المسلمون، وفي رواية من سلم الناس من لسانه ويده. فإذا كان مسلم يصلي ويصوم ويقرأ القرآن وكل شيء، ولكن يؤذي الناس بلسانه، يغتاب، يسب، يشتم، أو يؤذيهم بيده، يضرب، يكسر، يخرب، هذا ليس مسلما، أي مسلما كاملا، أو لا يمثل الإسلام الصحيح، إنما يمثل نفسه. الله المستعان، نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه. نعم. وروينا في سنن أبي داود بإسناد جيد لم يضاعفه عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يصبح أو يمسي
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك. أعتق الله ربعه من النار، فمن قالها مرتين أعتق الله نصفه من النار، ومن قالها ثلاثا أعتق الله تعالى 3/4، فإن قالها 4 أعتقه الله تعالى من النار. الله، يا سلام. هذا الحديث يكفي أنه في سنن أبي داود بإسناد جيد. من قال حين يصبح أو يمسي، يعني نقولها في الصباح وفي المساء. في الصباح نقول أصبحت، وفي المساء نقول أمسيت. ودعونا نأتي بها، نحن عندنا دخل علينا المساء فنقولها 4 مرات: اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وبخلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وبخلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وبخلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. من قالها مرة أعتق الله ربعه من النار، ومن قالها مرتين أعتق الله نصفه، ومن قال 3 أعتق الله 3/4، ومن قالها 4 أعتقه الله كله من النار. يا الله، ما أعظم هذا الفضل. يعني العتق من النار ليس محصورا في رمضان. الناس يظنون أن العتق من النار فقط في رمضان، في العشر الأواخر، في ليلة القدر. هذا الحديث يعلمنا أن ممكن الإنسان يعتق كل يوم في الصباح وفي المساء. يقول إذا قلت في الصباح وإذا قلت في المساء. والعتق أنواع: تعتق عينك وسمعك ولسانك ثم قلبك وعقلك، عتق بعد عتق حتى تتحرر من كل ما سوى الله، فتكون عبد خالص كامل لله جل جلاله. اعتقه من النار معناه إيش؟ معناه أنه لن يدخلها ولن يعذب فيها إن شاء الله تعالى. فاللهم اعتقنا واعتق رقابنا ورقاب أبائنا وأمهاتنا من النار، آمين اللهم آمين. نكتفي بهذا الحديث، وأسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم العلم والعمل، وأن يرزقنا وإياكم الصدق والإخلاص، وأن يوفقنا لما يحب ويرضاه. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.